على بركة الله اليوم غادي نهضروا على l'intervention de l'État أو ما تسمى ب l'insuffisance de la régulation par le marché. خاصنا نعرفوا شنو هي la régulation économique. La régulation économique هو tout simplement فاش كيتلاقى l'offre مع la demande ولكن ما كيعطيونيش l'équilibre أولا ما كيعطيونيش l'équilibre. دونك هنا كنحاولوا أولا كتحاول l'État أنها تصحح داك لو déséquilibre. Ou bien sûr, منين كيجي le déséquilibre tout simplement من la variation ديال les prix. فاش كيتلاقاو les offreurs مع les demandeurs مع المدة le comportement ديال les consommateurs كيبدا يتبدل. كاين des produits اللي كيتزادوا في الثمن، كاين des produits اللي كينقصوا في الثمن، donc ça dépend l'offre ou la demande bien sûr. هادشي اللي كيخلي أن le système économique ديما كيكون في واحد le changement continu. دونك هنا غادي نهضروا على لي ريجيم دو مارشي اللي كنا ديجا دوينا عليهم البارح. اول ريجيم كاين هو لا كونكورونس بيغ اي بارفيت. قلنا بان فيها خمسه ديال لي كونديسيون. كاينه لاتوميسيتي كتعني ان لي فوندور و لي زاشتور كيكونوا بزاف في لو مارشي. لوموجينيتي سيتادير كو الشركات كاملين اللي كيبيعوا لي برودوي ديالهم كيبيعوا لي ميم برودوي. لا ترونسبارونس او لا فلويديتي. La transparence كتعني que l'information sur les produits est disponible à tout moment pour tous les acheteurs et tous les vendeurs. Libre entrée et sortie, c'est-à-dire que les facteurs de production, c'est-à-dire que les entreprises اللي باغيين يدخلوا معنا جداد في هذا لو مارشي عندهم الحق انهم يدخلوا وقت ما بغاو ويخرجوا وقت ما بغاو. ما كاينش دي بارير à l'entrée. Circulation des facteurs de production, c'est-à-dire que مثلا إلا une personne كانت خدامة في الشركة X وبغات تمشي للشركة Y ما غاديش تلقى مشكل في لونطري للشركة Y. Voici un petit exemple على l'équilibre في le marché de la concurrence pure et parfaite. Donc هنا كيف ما كنشوفوا عندي un marché، عندي واحد لو مارشي X ديال لو برودوي en poterie. D'accord? Le marché il est proche de la situation de concurrence pure et parfaite. Donc, كيف ما كتعرفوا كل ما لو بري كيبدا يطلع كل ما لا دوموند كتبدا تهبط. هذه حاجة طبيعية وديجا عارفينها في في الدرس ديال ليكونومي، يعني في لا لوا دو لوفر دو لا دوموند بيان سور. دونك اللي خاصني نفهم هو ان كل ما l'offre de produits كتطلع كل ما لو بري كيطلع ولا دوموند كتهبط. اوكي، هذه واحد الحاجه طبيعيه في ليكونومي. داكور. دونك حنا غادي نمشيو نقلبوا على ليكيليبر بور لونتربريز، لان لونتربريز الهدف ديالها هو انه خاصها دير لا ماكسيميزاسيون ديال لي بينيفيس. اوكي. دونك إلا بغينا نقلبوا على ليكيليبر في لو مارشي ديال لا كونكورونس بيغ اي بارفيت خاصني نلقى ليكيليبر سويفون. خاصني نلقى بان لو كو مارجينال كيساوي
كيساوي لو بري دو مارشي كيساوي لا روسيت مارجينال. هذا هو هذه هي لا غولاسيون ديال ليكيليبر. دونك شنو كنديرو؟ كنحسبوا كاع هاد لي فورمولا هادي كو موين كو مارجينال روسيت موين روسيت توتال وريزولتا توتال. بيان سور هاد لي فورمول خاصهم يتحفظوا بالنسبه للناس ديال سيونس ايكونوميك. بالنسبه للناس ديال جيستيون كونطابل ما بقاوش كيتحطوا في الوطن. اوكي دونك ليكيليبر هو روسيت موين كيساوي روسيت مارجينال كيساوي لو بري دو مارشي. هادي هي لا فورمول عقلوا عليها مزيان. هادو هما لي فورمول اللي كاينين، راه ديجا صيفطتهم لكم في لي جروب ديالكم في واتساب حتى تحفظوهم عافاكم باش منين نبقاو نخدموا دي زيكزارسيس عليهم ما نلقاوش ان بروبليم. اوكي فوالا دونك خصنا نحفظوا كلشي باش حتى حاجه ما تصدمنا في الوطني. بيان سور لو كو موين كنبغيو نعرفوا به اون موين شحال كتخسر لونتربريز باش تنتج واحد لا كونتيتي دو برودكسيون. كو مارجينال هو شحال غادي تخسر لونتربريز الا بغات تزيد في لا كونتيتي دو برودكسيون. غوسيت توتال هي تو سامبلومون شحال لونتربريز كتربح باغ اونيتي، يعني كل كيلو ولا كل طون باتو شحال كتربح فيه. لا غوسيت موين هي شحال كتربح في ان انصومبل ديال اون كونتيتي فوندو. داكور. لا غوسيت مارجينال هي شحال غادي يربح الا درت اون برودكسيون سوبليمونتير ديال اون كونتيتي. لو بروفي ماكسيموم كيساوي لو بري دو مارشي او لا la recette moyenne moins le coût moyen fois la quantité optimale. Bien sûr, le profit maximum, كتبغي l'entreprise تعرف به شحال غادا تربح إلا وصلت لو بري ديكيليبر، يعني إلا لو مارشي وصل لو بري ديكيليبر شحال غادي تربح ديك لا سوسيتي. اوكي هاد لي زيكزارسيس غادي نخدموهم ان شاء الله من بعد. كيف ما قلنا البارح لو مونوبول هو واحد لا سيتوياسيون اللي كيكون عندي ان سول اوفرور فاس ا بليزيور دوموندور. اكزومبل لو ان سي اف، الشركه ديال الترام كاينه وحده في المغرب، ولكن كاين بزاف ديال لي كليون اللي كيسافروا في الترام بيان سور. بالنسبه لو بري ديكيليبر في لو مارشي ديال لا كونكورون في لو مارشي ديال لو مونوبول كنلقاوه فاش كنحسبوا غوسيت مارجينال est égal à coût marginal. هذا هو لو بري ديكيليبر في لو مارشي ديال لو مونوبول. بالنسبه لي ريجيم غيال كاينين جوج، كاين لوليغوبول و كونكورونس مونوبوليستيك. اوليغوبول هي فاش كيكون عندي كيلكو زوفرور فاس ا بليزيور دوموندور، بحال لو مارشي اللي كيكون فيه اتصالات المغرب اورانج و انوي. داكور. alors que la concurrence monopolistique كيكونوا عندي بزاف ديال لي فوندور وبزاف ديال لي زاشتور، غير هو كل فوندور كيبيع ان برودوي ديفيرون ديال لا كونكورونس. اوكي دابا غادي ندوزو للمعقول، لي ديسفونكسيونمون دو مارشي. هذا هو الدرس اللي فيه لو شوماج و لانفلاسيون. اوكي دونك عافاكم ركزوا معايا مزيان. دونك اول شنو كيعني ديسفونكسيونمون؟ هو لو ديزيكيليبر، سيتادير كو فاش كيكون عندي عدم التوازن ما بين لوفر ولا دوموند كيطرى ليا ان ديسفونكسيونمون في لو مارشي. بالنسبه لو مارشي ديال لو بيان اي سيرفيس لو ديسفونكسيونمون اللي كيطرا كنسميو لانفلاسيون اولا بالعربيه كنسميو التضخم. شنو كيعني التضخم؟ هو تو سامبلومون
la hausse durable des prix de l'ensemble des biens et services. يعني كتكون عندي واحد l'augmentation ديال لي prix de façon continue، يعني مثلا 5 سنين لي prix كيبقاو غاديين وكيطلعوا. هذه هي l'inflation. اوكي. شنو هما لي termes voisins de l'inflation؟ كاينه la déflation, la désinflation, la stagflation. La déflation هي la baisse continue ديال le niveau général des prix. C'est-à-dire que la déflation هي العكس ديال l'inflation. يعني ان في بلاصه ما لو بري كيبدا يطلع بوزيتيفمون، لو طو دانفلاسيون كيبدا يهبط دو فاسون نيجاتيف. يعني مثلا كيبقى غادي من واحد ناقص واحد ناقص جوج ناقص ثلاثة، هذه هي لا ديفلاسيون. لا ديزانفلاسيون هي لا بيس ديال لو طو دانفلاسيون، سيتادير لو طو دانفلاسيون مثلا كيكون داير 3% كيبقى غادي كيهبط، غير هو كيهبط بوزيتيف ماشي نيجاتيف. يعني من 3 كيدوز لجوج، من جوج كيدوز لواحد، حتى كيقرب للزيرو. هذه هي لا ديزانفلاسيون. لا ستاكفلاسيون هي سيت اون سيتوياسيون اللي كتكون عندي اون كريز، سيتادير كيكون عندي لو شوماج وكيكون عندي لاغي ديال لا برودكسيون. كيفاش كنحسبوا هاد الانفلاسيون؟ الانفلاسيون كتحسب عن طريق ثلاثه ديال لي زانديس. كاين لي زانديس لاسبيرس وكاين لي زانديس باش. اوكي. بيان سور هاد لي فورمول خصهم تا هما يتحفظوا بار كور. فوالا reste néanmoins positif. دونك هادو هما اللي كنسميهم لي زانديس سانتيتيك. كاين انديس لاسبيرس. لاسبيرس فيه جوج ديال لي فورمول و باش فيه جوج ديال لي فورمول. كاين باش بري و باش كونتيتي و لاسبيرس بري و لاسبيرس كونتيتي. باش بري كنديرو سيغما ديال P1 fois Q1 على سيغما ديال P0 fois Q1. P1 c'est-à-dire le prix في 2017 كنضربوه في لا كونتيتي ديال 2017 وكنقسموه على سيغما ديال بري ديال 2016 فوا لا كونتيتي ديال 2017 فوا 100. اوكي. بيان سور لي دوني كاملين كيتعطاو il suffit غير جوست انني نكون حافظ لا فورمول وكنعوض تو سامبلومون. دابا نخدموا دي كا فحال هكا باش تزيدوا تحفظوا لا فورمول مزيان. La troisième formule qui est le taux d'inflation. Le taux d'inflation, c'est l'IPC1 moins l'IPC0 et l'IPC0 fois 100. C'est-à-dire qu'on a l'indice des prix à la consommation de l'année N plus 1, qu'on a l'indice de l'année N plus 0, N, l'indice de N fois 100. بحال قلتو كنبغي نحسب لا فارياسيون ديال لي بري. الا كان لو ريزولطا خرج ليا واحد، راه اوني دون اون سيتوياسيون خرج ليا 1%، راه اوني دون اون سيتوياسيون دانفلاسيون. الا كان قل من واحد اوني دون اون سيتوياسيون دو ديزانفلاسيون. بالنسبه لا ليكتور كنقولوا il a خرج مثلا 1%، كنقولوا le niveau général des prix des produits alimentaires et non alimentaires au Maroc a augmenté de 1% entre l'année 2008 et 2009 مثلا. بالنسبه لي زانتربريتاسيون راه كاملين كاينين في داك لو ريزومي اللي صيفط لكم في لو جروب قبيله.
D'accord, غادي نشرحوا كلشي إن شاء الله. Ne vous inquiétez surtout pas. Donc, d'abord غادي نهضروا على les causes de l'inflation. شنو هما الحوايج اللي كيوصلونا une situation ديال l'inflation. Donc كاينه أول حاجة l'inflation par la demande. C'est-à-dire que l'augmentation de la demande كتعطيني l'augmentation des prix. هذه حاجة طبيعية في لو مارشي. فين ما كيتزاد الطلب على واحد لو برودوي ديك الساعة لو بري ديالو كيطلع كنطيحو في l'inflation. Deuxième cause هي l'inflation par les coûts. L'inflation par les coûts هي فاش مثلا لا ماتيير بروميير ديال واحد لو برودوي كطلع مثلا واحد الشركه اللي كتصاوب الطوابل لا ماتيير بروميير اللي هي العود طلع لو بري ديالها في لو مارشي دونك اوتوماتيكمون هذيك الشركه شنو كدير هذاك لو بري اللي طلع ديال لو ماتيير بروميير كتحاول تابليكي على لو برودوي ديالها لان الشركات ديما كيقلبوا على الربح ils cherchent à maintenir leur marge de bénéfice. La troisième cause هي l'inflation monétaire. L'inflation monétaire شنو كتعني؟ هذه غادي نقراوها ان شاء الله في الدرس ديال لا بوليتيك مونيتير. كل ما لا ماس مونيتير كتطلع شنو كتعني لا ماس مونيتير؟ هي لا موني اون سيركولاسيون دون ليكونومي. يعني الفلوس اللي كيكونوا عند لي زاجون ايكونوميك كاملين لي ميناج لي زادمينستراسيون بوبليك لي زونتربريز لي بنك هادو لا كونتيتي ديالهم كتطلع في السوق دونك كيولي عندي ان اكسيدون دو ليكيديتي و تو سامبلومون كنطيح في الانفلاسيون. بالنسبه لي كوز ستركتورال هي فاش كندوزو من ان سيتوياسيون دو كونكورونس دوليغوبول لان سيتوياسيون دو مونوبول. مثلا كيكون عندي اوليغوبول دو غير يعني ان عندي ثلاثه ديال الشركات كيتقاتلوا بيناتهم باغ لي بري يعني كل وحده كتبغي تابليكي لو بري ديالها وكل وحده كتبغي تنافس الشركه الاخرى بلي بري. داكوغ شنو كيطرا كيبقاو يدابزو بلو بري حتى كنطيحو في ان سيتوياسيون دو مونوبول كتبقى عندي غير شركه وحده في لو مارشي. دونك هنا كنقولوا بان parmi les causes ديال l'inflation هو فاش كيطلع لو بري في لو مارشي ديال الاوليغوبول ce qui fait disparaître les autres entreprises اللي كيكونوا de petite taille. واخا l'inflation monétaire شنو كتعني هو tout simplement كل ما كتطلع لا كونتيتي ديال الفلوس اللي كدور في ليكونومي كل ما كتفقد لا فالور ديالها وفاش كتفقد لا موني لا فالور ديالها كنطيحوا في الانفلاسيون. علاش؟ لان واحد الحاجه اللي كانت تساويه ب 10 دراهم ولا تساويه ب 5 دراهم فالناس اللي كانوا شارينا نهار غادي يبغيو يبيعوها بيان سور حتى واحد ما غادي يبغي يشري من عندهم لان غادي يخافوا غادي يقول لك بان هاد الحاجه كانت غاليه وهبطات في الثمن دونك ما غاديش نقدر نانفيستي فيها الفلوس. داكو هذه هي الانفلاسيون مونيتير هو l'inflation par la monnaie exactement. بالنسبه لي conséquences de l'inflation كاين دو تيب كاين لي conséquences نيجاتيف وكاين لي conséquences بوزيتيف. لي conséquences نيجاتيف اول حاجه فاش كتكون عندي l'inflation لي ميناج ils perdent leur pouvoir d'achat لان فاش كنطيحوا في l'inflation tout simplement
واحد لو ميناج اللي كان كيشد مثلا 5000 درهم وكان كيكونسومي 3000 درهم في الشهر، فهاديك لا كونسوماسيون غادا تطلع، لان لو بري ديال لي بيان اللي كان كيشري طلع في السوق. دونك اوتوماتيكمون لو بوفوار داشا ديالو غادي يهبط. ثاني حاجه كيف ما قلنا لانفلاسيون التاثير ديالها على لا موني هو ان لا موني كتفقد لا فالور ديالها، يعني كنطيحوا في لا ديبريسياسيون. وفاش كتفقد لا موني لا فالور ديالها فتو سامبلومون هادوك الناس اللي كيسلفوا الفلوس، الناس اللي محتاجين كيضيعوا. لان مثلا الا كنت مثلا اليوم مسلفك 100 درهم وغادي ترجعها ليا من هنا عامين، مع الانفلاسيون راه غادي نخسر، لان من هنا عامين لا فالور ديال لا موني ما غاديش تبقى لا ميم، غادي تفقد لا فالور ديالها. بالنسبه ليفي على لا برودكسيون هو تو سامبلومون ان كل ما لانفلاسيون كطلع كل ما لا دوموند كتهبط. دونك اوتوماتيكمون لا برودكسيون كتبيناليزا، يعني لا برودكسيون كتهبط في السوق. Sur la balance commerciale, les importations qui طلعوا ou les exportations qui هبطوا. علاش؟ لأن tout simplement فاش كنطيحوا في une situation d'inflation, les entreprises marocaines qui ولاو moins compétitives par rapport les entreprises étrangères. Du coup, les pays اللي كاينين برا ما كيشريوش من عندنا بزاف ديال لا كونتيتي. دونك اوتوماتيكمون les exportations كيهبطوا، وبما ان عندي لانفلاسيون في المغرب فاوتوماتيكمون المغرب غادي يمشي يقلب على لي برودوي موان شير. داكوغ. دونك عافاكم حاولوا تخرجوا دابا من لا غينيون وعاودوا دخلوا بلو ميم كود، لانها تسالي دابا كلشي يخرج. عافاكم كلشي يخرج ويعاود يدخل سيدو.